أسعد الله مساكم بالصحة والعافية ورمضان كريم عليكم. سوف نبدأ دورتنا بعنوان دورة كتابة الخبر الصحفي والمراسل الإذاعي لمدة يومين إن شاء الله بإذن الله تعالى. في المحاضرة الأولى سنتحدث عن كتابة الخبر الصحفي. في البداية سوف نقوم بتعريف الخبر. الخبر هو نوع من التقرير الصحفي، تقارير مباشرة عن شيء يحدث الآن، يعتمد في تأثيره على ماهية التقرير ومهارة الصحفي في تقديمه. طبعا مثل ما قاعد تشوفون الأخبار الصحفية اللي بالإمكان تكون تنشر على الجرائد أو المجلات أو تنشر على الراديو أو تكون مثلا على التلفاز اللي تقدمها المذيعة أو المقدمة الأخبارية. فهنا هذا الخبر يعتمد عليه من يعتمد على تأثيره، مدى تأثيره، مدى التلاعب بالمفردات، الكلمات، ماهية هذا التقرير، موضوعه. يعني خاصة احنا مثلا نعطيكم مثال موضوع كورونا والإصابات اللي قاعد تحدث، فهنا راح يزيد التأثير أو يزيد تأثير المتلقي أو يزيد تأثير الشخص أو اللي قاعد يسمع الأخبار. ومهارة الصحفي، مهارة الصحفي يعني شنو؟ مهارة الصحفي بتقديم أو التلاعب بالأخبار أو التلاعب بالكلمات أو تلاعب كيفية إنه شلون يلاعب الكلمات بحيث ينطي فد محتوى أو ينطي فد نص. هذا النص يخلي القارئ يكمل بقية الأخبار وبقية المعلومات عن هذا الخبر. مثلا نعطيكم مثال: انفجار عبوة ناسفة في ساحة سعد في محافظة البصرة ما أدت لمقتل 3 أشخاص وإصابة 5 بجروح بالغة. وأعلن الناطق الرسمي باسم مديرية شرطة البصرة عن القيام بالأمور اللازمة للعثور على المتسببين بهذا الفعل. هنا كان الخبر عبارة عن شنو؟ كانت بداية تثير الفضول انفجار عبوة ناسفة في ساحة سعد، وأدى إنه هاي العبوة شنو أدت بعد انفجارها؟ أدت إلى مقتل 3 أشخاص وإصابة 5 بجروح بالغة. ثم نتحدث عن عناصر الخبر. عناصر الخبر هي التأثير والتغيير والتقارب. عناصر الخبر هي التأثير والتغيير والتقارب. أعطيكم مثال بسيط: وفاة مواطن في الصين. هنا ما راح يكون أكو تأثير، لأن شنو؟ لأن هنا القارئ لما يقرأ يقول وفاة مواطن في الصين، أوكي هو شلون توفى هذا الشخص؟ لكن لما نقول وفاة مواطن في الصين بسبب فيروس كورونا، هنا انطينا فد سبب، خاصة بعد بداية كورونا لما الشخص يعني بداية الإصابات زادت وبداية تفشي هذا المرض. هذا الأمر شنو أدى؟ إنه خلى الناس في رهبة أو خوف. فلما يشوفون إنه شخص توفى بسبب فيروس كورونا، هنا راح شنو؟ راح يثيرهم هذا الأمر يخليهم شنو؟ يكملون بقية الحدث. القيم التحريرية للخبر. هنا لازم أكيد أنا من أكتب فد خبر صحفي لازم عندي فد قيم أو مبادئ خاصة بي بكل اختصاص، سواء كان اختصاص قانون أو اختصاص محاماة أو اختصاص طب أو اختصاص هاي الأمور كلها. فالقيم التحريرية الخبر هو الثبات والصدق والموضوعية والحياد. الثبات والصدق والموضوعية والحياد. الثبات يعني أنا مثلا مطلوب مني أكتب فد خبر صحفي، هنا راح أروح راح أروح مثلا مكتوب مني أنه أكتب خبر صحفي بمؤتمر معين، مؤتمر نقول مؤتمر يخص مثلا العلوم الإنسانية كذا، فأنا من راح أروح كمراسل إذاعي وأكتب المعلومات كاملة وأنا متأكد منها. فلما أجي وأريد أكتبها كخبر صحفي يجي شخص ثاني يقول لي هاي معلوماتك خطأ أو بيها نوع من الخطأ، يعني هذا الشيء شنو راح يهزني. لكن إنه أنا متأكدة من كلامي، إنه أنا بنفسي ترحت وأكدت عن هذا الأمر، شلون يعني أخلي شخص يغير معلوماتي؟ فهنا لازم يكون عندي ثبات بمعلوماتي، إنه أكون ثابتة على خبري وأنا متأكدة منه. الصدق لازم يكون عندي فد نوع من المصداقية، يعني مثلا إصابات 500 مو أكتب بالجريدة إصابات والله 600، أو أكتب بالجريدة الإصابات 700 أو 800 وهي 500 مثلا الإصابات باليوم. لازم يكون عندي صدق، لازم أنقل المعلومات من الواقع وأكتبها إلى الجريدة دون أي نوع من التحويرات، دون أي نوع من زيادة في الكلام. لأن المراسل أو المحرر الصحفي هو مجرد ناقل للخبر. أنا مهمتي شأن المحامي اللي مثلا يترافع بالقضية، شأن الدكتور اللي يعالج الطبيب. أنا مهمتي شنو؟ أنا مهمتي أنقل الخبر من الواقع
أخلي مثلا بالجريدة، أخلي مثلا بالسوشيال ميديا، بالتلفزيون فقط. هاي مهمتي، لا أحاور ولا شيء. الموضوعية والحياد. الحياد يعني الحياد إنه ما أنتمي لأي حزب أو أي طائفة معينة أو أي قناة أو أي لا أخرى. مثل ما قلت لكم إنه أنا أنقل المعلومات فقط. هاي مهمتي. أنتمي للقناة هاي ولا أنتمي لهاي القناة ولا أنتمي ليش القناة، لا. مهمتي فقط إنه شنو، أنقل الخبر فقط دون انحياز، ولازم يمتاز بالثبات دون أن يكون غير ضعيف غير مستقر. أفعال بداية الخبر. أنا لما أريد أكتب خبر معين لازم عندي نوع من الكلمات أو الأفعال اللي يثير المتلقي أو تجذبه أو تجذب القارئ أو السامع. مثلا أفعال بداية الخبر هي أعلن وقال وكشف وهدد وفجر وإلى آخر هي من الأفعال تعطي للخبر قوة وثبات. مثلا انفجار عبوة ناسفة في محافظة نينوى ما أدى لمقتل 3 مواطنين وإصابة 5 بجروح بالغة. وأعلن الناطق الرسمي باسم وزارة الصحة عن ازدياد حالات تفشي مرض كورونا. فهاي الأمور أو انفجار علنة هاي راح تنطي نوع من الإثارة للمتلقي يكمل الحدث. فلازم شنو؟ لازم هذا الحدث أو الخبر اللي ينكتب يعتمد على مهارة الصحفي بكتابته، مهارته بالتلاعب بالمفردات بطريقة بسيطة. والمعلومة كل ما كانت الخبر كل ما كان بسيط كل ما كان أفضل. لأن أنا من راح أكتب الخبر وأنشره مثلا على الجريدة، ما راح أنشره لأدباء مثلا أو شعراء، لا، راح أنشره لعامة الشعب. يعني راح يقرأ خريج الإعدادية، وراح يقرأ خريج الابتدائية، وراح يقرأ الجامعي، ويقرأ الدكتور يقرأ البروفيسور. كل هؤلاء الأشخاص يقرون. فلازم يكون خبري بسيط جدا، لأن أنا ما أعرف منه يعني المن راح أقدمه، لأن هما حقدمه لعامة الشعب. فكل ما كان بسيط وكل ما كان مضمونه يعني متوفر المحتوى أو المضمون كل ما كان أفضل. من أهم مصادر الخبر. مصادر الخبر يعني أنا منين أجيب الخبر؟ مصادر الخبر هو المراسل وشاهد عيان ومصدر رسمي. مصدر الخبر منين أجيب أنا الخبر مثلا أو أكتبه؟ المراسل اللي هو يروح للعمل الميداني أو يروح بنفسي يشهد على هذا الحدث. وشاهد عيان إذا ملاحظين بالمظاهرات لما المراسل يسأل كم شخص متظاهر هيك صار يعني يتأكد من الأمور. خاصة كذلك بمستشفى اللي صار الحريق اللي صار بمستشفى بن الخطيب اللي أدى إلى مقتل ووفاة أكثر من 145 مدري إيش قد. فهاي يعني فهم من راحوا ذا ملاحظين المراسل قاعد يسأل الأطفائيين وقاعد يسأل الأشخاص اللي نقضت هؤلاء الأبرياء كلهم قاعد يسألهم. فهنا يسمونه شاهد عيان. ومصدر رسمي مثل مصدر رسمي أعلن الناطق الرسمي باسم وزارة الصحة أو أعلن الناطق الرسمي باسم كذا. هي المصدر الرسمي اللي هو الشخص المعني. قالب الخبر. قالب الخبر هناك 3 ركائز أساسية يبنى عنها الخبر. هي البداية التوب لاين، يجب أن تجيب على الاستفهامات من متى وكيف وأين. والوسط اللي يسمونه صدر الخبر إكمال تفاصيل الخبر. والخاتمة نهاية الخبر. ختام الخبر بمعلومة سابقة ذو علاقة بنفس الخبر. أستاذ صوتي واضح؟ نعم واضح. نعم تمام. تمام. نعيدها. قالب الخبر 3 ركائز أساسية يبنى عنها الخبر. هي البداية التوب لاين، ويجب أن تجيب على الاستفهامات من ومتى وكيف وأين. والوسط اللي يكون صدر الخبر إكمال تفاصيل الخبر. والخاتمة نهاية الخبر، ختام الخبر بمعلومة سابقة ذو علاقة بنفس الخبر. أعطيكم مثال. انفجار عبوة ناسفة في ساحة سعد في محافظة البصرة. هنا راح يكون نقدر نقولها البداية، ولازم نعرف شنو السبب اللي أدى إلى انفجار، يعني اللي سببته هاي العبوة شنو سببته. أدت إلى مقتل 3 أشخاص وإصابة 5 بجروح بالغة. بعدين شنو نقول؟ بعدين نجيب لنا فعل آخر وفعل الخبر، نقول وأعلن الناطق الرسمي، ونأكدها بما نأكدها مصدر الخبر. إحنا مين جبنا الخبر شنو؟ من مديرية الشرطة، أنها سوف تقوم بالأمور اللازمة للعثور على المتسببين بهذا الفعل. ونقدر نكتب الخاتمة، نقدر نكتبها بالنهاية مثلا نقول وشكرا لحسن استماعكم، أو نكتب الاسم اللي كتب هذا الخبر الصحفي، أو الاسم اللي كتب مثلا نقول المحرر فلان وكذا.
عندكم سؤال؟ أستاذ أكو سؤال؟ نعم، السلام عليكم. وعليكم السلام. ستي، امشي بالخبر العنوان ما تكون يعني من ضمن الموضوع. أكيد، كنت نعم، ترابط أكيد بين العنوان. العنوان وبين المضمون. لازم ما نعم تعطيك أكيد. العنوان يعني يصير يجذب الانتباه وكذا. شكرا. نعم، عاشت يدك. هو الخبر وعنوانه كل ما يكون يجذب الانتباه، وكل ما يكون بسيط وكلماته بسيطة، ويعني يكون عنوانه يكون قصير مو طويل بحيث إنه يشعر المتلقي بالملل، كل ما يكون أفضل. أكو بعد استفسار؟ لا، كملي كذا. ما خلصت حد عنده المحاضرة سؤال. الثالثة. كيف؟ المحاضرة الأولى خلصت. خلصت المحاضرة الأولى. إن شاء الله المحاضرة الثانية راح نتحدث عن المراسل الإذاعي تمام إن ومهامه. شاء الله. ماشي. يعني شو وقت راح تحكين عن المراسل الإذاعي هسه؟ إن شاء الله باكر الساعة 10 نفس الموعد. لا، ليش ما تكمليها هسه؟ يعني لأنه ساعتين تكملوها؟ إي كمليها. أوكي تمام. هاي. إن شاء الله. أهلا وسهلا. يعني بعد ماكو باكر، بس اليوم خلاص نختمها. ماشي. إيه إن شاء الله. أوكي. هلا بيك. صحفي أو عدد مجلات أو متحدث أكثر عمومية أو وكيل ساهم في إرسال تقارير إلى صحيفة أو إلى محطات الراديو أو البرامج الإخبارية التلفزيونية أو أي شكل آخر من وسائل الإعلامية. المراسل إذا أكيد تشوفون اللي يطلع بالتلفزيون، اللي المذيعة تقعد بالأخبار، تقعد على المنصة وتتحدث إليه، مثلا هو فد خبر معين أو مؤتمر ويتحدث إليه ويتحدث إليه. فهذا يسمى المراسل الإذاعي، ينتقل بين المحافظات، ينتقل بين الدول، يجيب المعلومات والمصادر المطلوبة يكتبها ويدزها للمذيع. المعلومة أن المراسل الإذاعي والمحرر الإذاعي هو المسؤول. يعني إذا صار خطأ بالخبر الصحفي أو التقرير الصحفي، المذيعة تتحمل المسؤولية. اللي يتحمل المسؤولية هو المراسل الإذاعي بحكم هو جايب المعلومات، إضافة للمحرر الصحفي بحكم هو قاعد يكتبها. فهنا هم اثنينهم يتحملوا المسؤولية، بينما المذيعة اللي تطلع بالتلفزيون هي عليها مهمة فقط الإلقاء. مهام ومسؤوليات المراسل الإذاعي: جمع أكبر قدر من المعلومات. يعني أنه المراسل الإذاعي يكون مسؤول عن جمع أكبر قدر من المعلومات. هسه مثلا انطوه مهمة أنه مثلا يروح مثلا نقول أكو اجتماع خاص بالنواب، انطوه مهمة أنه يجمع المعلومات، فهو يجمع أكبر قدر من المعلومات من خلال يمكن التصوير، من خلال جمع المعلومات، شنو يحجون، شنو يتحدثون، شنو كلامهم. هاي يجمع أكبر قدر من المعلومات. متابعة ومواكبة الأخبار والأحداث الحالية المحلية والدولية أول بأول. يعني هنا لازم الشخص أو المراسل الإذاعي يواكب الأخبار والأحداث اللي يصير كل يومية، من سواء بكل الدول، خاصة اللي صار بالهند واللي صار ببغداد، بكل الأمور، سواء كانت أخبار محلية، سواء كانت رياضية، كانت سياسية، كانت نقول مثلا تخص الفن. تقديم الأخبار والأحداث إلى الجماهير بطريقة إعلامية على مستوى محترف. يعني تقديم الأخبار والأحداث، يعني أقدم المعلومات والأخبار بطريقة مثل ما قلنا مبسطة، وبنفس الوقت بشكل محترف. هو شلون الإنسان يحترف الكتابة الخبر الصحفي أو يحترف هاي المهنة؟ عن طريق الممارسة. كثر ما يعمل وكثر ما يطلع مثلا مقابلات، كثر ما يسافر، كثر ما يكتب تقارير وأخبار، هنا راح يكون عنده فد نوع من الممارسة، فيصير إنسان محترف بهذا المهنة أو التخصص مالته. تغطية جميع أنواع القصص والأحداث والأخبار، إنه أكون مثلا يعني نشطة على، سواء كانت نشطة على السوشيال ميديا، على الواقع، إنه أغطي جميع القصص والأحداث والأخبار. إنه أي خبر أو أي حدث يصير لازم أروح هناك، لازم
ذاك الخبر مثلا، ذاك الحدث عفوا، مثلا كان اجتماع لازم أروح أشوف شنو صاير، لازم مثلا نقول مؤتمر لازم أكون هناك موجودة، أغطي الأخبار، أكتب المعلومات، إعداد المقابلات مع الأشخاص المعنيين وتنظيم جداول المقابلات. يعني لازم مثلا نعطيكم مثال، مثلا بالمظاهرات اللي صارت، لازم إنه أنا من كمراسل إذاعي إنه أنا أقابل كم شخصيات متظاهرين، ينطوني شنو صار بالضبط، أقابل هاي الشخصيات على مود تعطيني المعلومات، على مود شنو، على مود أرسلها أو أكتبها كخبر صحفي، أو أرسلها مباشرة إذا كان قناة تلفزيونية أرسلها مباشرة للتلفزيون على مود تلقيها للمشاهد أو تنطيها للمشاهد. التحقق من المعلومات التي يحصل عليها من الأشخاص الذين أجريت معهم مقابلات، يعني لازم أتحقق من المعلومات. يجوز مثلا جريت مقابلة لشخص، هاي معلومات يجوز مو صحيحة، أو إنه هو إنسان حيازي الكذا فئة معينة، أو كذا أو كذا عفوا جهة، لازم أقابل شخص ثاني أسأله نفس السؤال، يعني يجوز ذاك الشخص كانت معلوماته خطأ أو كان متحيز الكذا جهة معينة، فلازم أرجع أسأل آخر نفس السؤال، نفس الأسئلة اللي سألتها الأولاني. متابعة المحتويات والأخبار والأحداث وجميع الأمور التي ينشرها المؤثرين والمدونين الاجتماعيين على صفحات مواقعهم. مثلا أنا نقول اختصاصي مثلا أكتب أخبار سياسية، لازم أتابع السياسيين، وأتابع الوزراء، وأتابع النواب، وأتابع كل شخص أتابع عليه، أتابع على السوشيال ميديا، مثلا نشر فلان كذا على تويتر. وبالمناسبة إنه أنا من أكتب الخبر الصحفي أو أكتبه، ما أقول إنه قال فلان هكذا أو قال وزير هكذا، لا، أكتب إنه غرد يعني وزير معين على تويتر، على مود لا أكون أنا مسؤولة. يجوز بعد فترة أو يجوز بعد مدة يمسح هاي المنشور، فلما أنا راح أتعرض للمساءلة يقولوا لي هسه أنت، يعني أول ما ينطوني، يعني يقولوا لي أنت، يعطوني تنبيه، يعني هو غرد بتويتر بعد فترة مسحها، معناته يعني شنو، معناته كلامه يجوز تردد أو رجعوا كلامه، فأنت معليش، أنت عليك تنقلين الخبر، فقط تنقلين الخبر، فأنت ما تنسبين الكلام إلك ولا تنسبين للقناة، تنسبين للقائل. مثلا غرد فلان مثلا بتويتر، أو قال فلان بالفيسبوك، هنا تنكتب نفس الشيء، لأن أنت ما تعرفين يجوز بعد فترة يمسح المنشور مالته. تحرير وكتابة وتعديل المقالات ونشرها، يعني لازم لما أكتب الخبر الصحفي، وخاصة المبتدئ يعني اللي بعده ما محترف بالمهنة، لازم يعدل ويرجع يعدل بالكلمات ويتلاعب بالكلمات والمفردات بطريقة أنه بسيطة، مثل ما قلت لكم. يعني إحنا راح ينشرها على عامة الشعب. لما ينشرها على عامة الشعب أو المجتمع، يعني راح يقراها خريج الابتدائية ويقراها خريج الإعدادية، فهنا لازم يعدل المحتوى مالته. تدقيق محتوى الأخبار من الناحية الإملائية، يجوز أكو أخطاء إملائية، أو يجوز أكو كلمات ما واضحة، أو مرادفات عفوا صعبة. الالتزام بالمواعيد النهائية لتسليم المشاريع المطلوبة، يعني أنا مثلا يقولوا لي من ساعة كذا الساعة كذا، مهمتش إنه تكتبين هذا الخبر إنه أنا لازم أكمله بهاي الساعة، مو أكمله مثلا بعد نص ساعة وأكمله بعد مثلا عفوا ساعة ونص، وما نعطيني ساعة وأنا أكمل بعد ساعة ونص أو ساعتين، لا ما يصير، لأن هاي مهمة لازم أكملها. متابعة الأحداث من شتى المصادر، البقاء على اطلاع كامل وتام فيها، يعني أنا لازم، يعني مثل ما قلت لكم، لازم أتابع الأحداث من كل المصادر. مثلا أنا عندي خاصة بهاي حاليا الظروف الصعبة اللي يمر بها البلاد من تفشي هذا الوباء، لازم أشوف شنو صار بالبلد، شنو اليوم الإصابات، شنو اليوم الأشخاص اللي شافوا من هذا المرض، كم عدد الوفيات. التواجد النشط عبر مواقع التواصل الاجتماعي، إنه أنا لازم أكون متواجدة 24 ساعة على التواصل الاجتماعي، أتابع صفحات الأشخاص المعنيين، سواء كان سياسيين، سواء كان مثلا أشخاص مشاهير إلى آخره. التزام بأخلاقيات وقوانين مهنة الصحافة، مثل ما تعرفون بطاقة الصحفي تمكنه إنه يتحرك بأي مكان يريده، خاصة لما صار حظر تجوال. الأشخاص الوحيدين اللي يتحركون بحرية هم القوات الأمنية والصحافة، إنه أنا هاي بطاقتي المهنة أو بطاقة الصحفية هنا أمانة،
يعني أنا ما أستخدمها لأغراض شخصية، مثلا أستخدمها لأغراض شخصية إلي، يعني خارج مهنتي أو خارج آه يعني تعتبر من عدم الأخلاقيات القيام بأمور شخصية خاصة، يعني استغلال للمهنة نقدر نعتبرها استغلال مهنتنا. مثلا هو حضرت جوال، أنا مثلا استخدمت هاي البطاقة مو لأن أريد أغطي أحداث أو أريد أكتب مثلا أخبار صحفية، لا، استخدمته مثلا أريد أطلع المطعم أو كذا. هذا الأمر يعني نقدر نعتبر المفروض أنه ما نسوي، لأن يخترق بأخلاقيات المهنة أو خارج أخلاقيات المهنة. حضور الاجتماعات والمؤتمرات والأحداث والأنشطة والفعاليات المهمة في المهنة وبثها بصورة مباشرة أو غير مباشرة، يعني لازم أكون نشطة بالاجتماعات والمؤتمرات والأحداث والفعاليات، مختلف اختصاصات، سواء كانت سياسية، سواء كانت أدبية، سواء كانت ثقافية، فنية، لازم أكون يعني موجودة على مود أغطي هاي الأخبار. الحيادية في العمل، مثل ما قلت لكم، المراسل الإذاعي هو عليه فقط نقل الأخبار، فقط عليه نقل الأخبار والمعلومات، لا يعني لا ينتمي لأي جهة ولا ينحاز لأي جهة ولا ينحاز لفئة معينة. لازم عليه ينقل المعلومات من الواقع، ياخذ المعلومات من الواقع وينقلها، سواء كان بالجريدة أو سواء كان على التلفزيون أو على الراديو. أستاذ صوتي واضح؟ لو أختي اي نعم واضح، ست لا واضح. ست بلز احنا بس رابط الحضور. أوكي. اي هسه انا انزل رابط الحضور. تسلمون. نقدر نغادر غير استاذ رعد؟ بعد ما تسجل حضور تقدر تغادر. تسلم استاذ. حسيت مداخلة. تفضل أستاذ. اكو فرق بين صحافة الموبايل وبين الصحافة نعم، خلينا نقول المؤسساتية. نعم أكو زين. فرق. صحافة الموبايل انت شوف عندك تنشره كما هو، بس الصحافة المؤسساتية فيها سياسة قناة، سياسة عمل، حارس بوابة. يعني الخبر التبطي او التقرير التلفزيوني اللي سجله او الاذاعي مو شرط ينشر، جزء يتضارب مع سياسة القناة، مع يعني صحيح. مو شرط، احتمال راح ينقطع منه شيء وكذا. ممكن فلازم هو، فالانسان هو مقيد اذا كان يشتغل بمؤسسه، بالذات اذا كانت مؤسسه خلينا نقول تابعه الحزب او تابعه رجل اعمال، فاوتوماتيكيا راح يصير عندنا او حكوميه تحديدا، يصير عنده سياسه قناه، يعني تقول محدوديه بالعمل. يعني مو كل الاخبار راح تنقل، مو كل الاسامي راح تذكر، مو كل التقرير راح يطلع. بينما اعتقد الموبايل لا، اوتوماتيكيا تقدر وانت تتحمل المسؤوليه. ماكو شغله يعني تلاقي. عندك أكثر حرية، خاصة أنه صحافة الموبايل أدوات يعني تعتمد على أكثر شيء الموبايل، ما يستخدمون الكاميرا، إيه. أكثر شيء موبايل. أكثر حرية، أنه مثلا أنا كتبت الخبر الصحفي بإمكاني أنشره، لكن بالمؤسسة يجوز هاي المؤسسة تابعة لي كذا جهة، أنه أنا أتقيد بهذا الأمر، يجوز راح يرفضون التقرير أو تلقائيا بدون ما يقولوا لي إنهم يحذفونه ويذبونه، يعني ما ينشرونه. لا يعني احسنت. بالاضافه الى يحتاج الى كاميرا يعني نعم، نعم. ادوات الارسال وكذا، هاي كلها مكلفه، مو دائما تجي بسرعه مثل ما الموبايل وكذا. بس هو يعني كعمل، يعني باجور وكذا، هو اوتوماتيكيا عمل المؤسسات. طيب. كصحافه الموبايل لا، ما بيها، يعني ما بيها دعم او كذا، دائما هو يعتمد عنده غير مورد رزق. دعم زين. شخصي، دعم أو دعم يعني شخصي. جهاز شخصي. وثقافه الموبايل، يعني بصحافه الموبايل هو يتحمل المسؤوليه القانونيه. بس بالمؤسسات لا، هي مؤسسه من نشرت هي تتحمل المسؤوليه، مو تذبها براس المراسل. عادي هي اعطت الصلاحيه لهذا المراسل وكذا، يعني المفروض هم كانوا يقاطعوا او ما ينشروا، هي تتحمل المسؤوليه. زين. فموضوع اخلاقي هو النقل الحقيقه وكذا. شكرا جزيلا. صحيح. عشان لك أستاذ، شكرا جزيلا لك المداخلة.
فاطمة بلزح مباشرة بنفس الموعد المحاضرة إن شاء الله. لا، هو بعد خلصت المحاضرة، لأن المحاضرة الثانية قلتها وقال الأستاذ كمليها، لأن المحاضرة الأولى كانت تتحدث عن الخبر الصحفي وكملتها، وبعدين الأستاذ رعد قال كملي المحاضرة الثانية فكملتها، فيعني خلصت يعني إن شاء الله هسه المحاضرتين احنا أخذناها إن شاء الله نعم. كامل. نعم. وباكر ماكو محاضرة؟ لا ماكو. ماكو. تسلمين ست، بارك الله بيك. وبيك هلا بيك. أستاذ رائد نقدر نغادر، سجلنا حضور. نعم، اللي يسجل حضور عادي هذا. تسلم أستاذ. اهلا وسهلا بك، شكرا لحضوركم. شكرا ست فاطمه. يا هلا بيك أستاذ. يا هلا بيك أستاذ. أكون مداخلة أخيرة استفادوا منها قبل لا يغادرون الشباب. في اكو مواطن صحفي اللي هو الناشط المدني اللي هو عنده متابعين وعنده نوع من الاحتراف بالنشر، واكو صحفي الصدفه اللي هو واحد يشوف حدث ويغطيه، يسموه صحفي الصدفه. شخص عادي ما عنده لا متابعين، بس يصور له فيديو مباشر عن حدث قوي ويحصل متابعين ومشاركات، هذا يسموه صحفي الصدفه. المواطن الصحفي وصحفي الصدفه. حلو، عاشت يدك استاذ فراس. المشاكل كلها تصير من وراء صحفي الصدفه. هواي هسه صحفي الصدفه منتشر. اي يعني يشوف حدث هو ما يعرف تفاصيله ولا هاي، بس هو الحدث يعني يجيب شيء، يعني في شيء طاق. يعني صارت مثلا عندك بالتسونامي، واحد صور التسونامي، هو مو لا مراسل ولا صوره، والفيديو ما تنباع مليارات. يعني هو اصلا كان حدث التسونامي فهذا شو اسمه يسميه صحفي الصدفه، يشوف بيده كاميرا، بس بيده كاميرا كان بالمكان الصح فقط يعني. زين، لا متعني ولا يا استاذ فراس هسه اكو يعني حاله منتشره. نعم اكو اكاديميات يسوون دورات نعم مال اعلام وصحافه، نعم وينطي باج بعنوان صحفي او مراسل او مصور. نعم اللي يشاركون ما عندهم شهاده يعني حتى ابتدائيه، بس ينطي 25 ياخذ باج. فسواق التاكسيات الاغلبيه عندهم هاي الباجات. بعد انا مرات اشوف واحد مسمي نفسه صحفي او اعلامي، اساله اقول له اعطيني كم قالب من قوالب. هسه طبعا انا مو صحفي محترف ولا هيك يعني، حاول صحافه، بس اشوف واحد مسمي نفسه صحفي، اساله مثلا اعطيني فد قالب قالبين عن كتابه الخبر مثلا، او شنو الفرق بين التقرير وبين الخبر. يعني هيك مواضيع بسيطه اساسا ما يعرف. فانت لما نصيت يعني تتصدر الموقف لازم يعني تكون يعني قد المسؤوليه، حتى لو ما عندك شهاده. اكو ناس ما عندهم شهاده والشهاده مغايره مثلا، بس هو اي عنده صح. امكانيه. الطبيب مثلا هو صحفي، اي نعم. قاضي، محامي، يعني عادي ماكو مشكله حتى بدون شهاده، عنده امكانيات مقدم برامج او كذا. بس انت تكون تتقن العمل يعني، تشوف اساسياته، الاخلاقيات مال العمل، حتى تعرف شلون تشتغل، يعني مو تشتغل بعشوائيه وتسوي يعني تخلي نفسك يعني شغلات انت في غنى عنها. هسه انا قلت لك انا كناشط مدني تعمقت بمجال الصحافه، وبينما انا مو صحفي، لا دخل الدورات بالتقديم البرامج بالعمل الاذاعي كذا. بس شنو يعني حتى اظهر بالعمل مالتي بصوره حلوه، مو اي لان صح.
اي نعم. اي فما يصير انت تاخذ شهاده وراح تعرض نفسك جزء حتى للمساءله مثلا او النقد او فهي ما هذا الشيء استاذ رعد. اي هذا اذا صح. مو شغلك لا تتقرب له، اذا مو شغلك لا تتقرب له، ماكو داعي. بس الصحافه ما تتقيد بشهاده، يعني تقدر تقول ما اي تتقيد. لا بس انا ذاك اليوم صاحب التاكسي السايق اعرفه نعم. يعني، وكان حتى ما يعرف يقرا يكتب تصور. اي مشكله. فوصلنا السيطرة كان يقول له أنتم شنو؟ قال له أنا صحفي. كان ينطي شوف الباج مال الصحافة، كان يقول تفضلوا، يعني لا تفتيش ولا أبد على الباج هي وطبينا. ترى الفطنه اللي عند الشرطه هم وصلت مراحل. يعني هسه اي احنا صح. نقول للشرطه هسه مثلا دائما نروح لبغداد مؤتمرات لو شيء، يعني نقول للشرطه يابا احنا صحافه، ما يقولون اعطونا هوياكم، زين، ما يطلبون هويانا لان يعرفون اي صح. المنطق وكذا، يعرفون الاندام او المنطق، بينما تلقى واحد يعطي الهويه ويجوز لو يمشوا لو ما يمشوا، يعني يقدرون ما يمشوا. اي اي نعم صح. يعني هم يعني عندهم نوع من الفطنه من قد ما عبرت عليهم هاي الامور. بالضبط اي نعم. جدا سعيدين بوجودنا وياكم استاذ، شكرا للست على قراءنا بهالمواضيع الحلوه، هالمواضيع ايش قد ما تدخل فيها دورات ايش قد ما انت تظل تكتسب معلومات جديده، يعني هي مدارس يعني مو شيء واحد. زين، شكرا جزيلا. شكرا لك أستاذ فراس، الله يبارك فيك. اخوان اللي سجل حضور خليه يغادر، واللي عنده مشكلة بتسجيل ويها سكرينات.